حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. انا النهارده بصراحه لقيت نفسي فاضيه، ومش ورايا حاجه. خلاص البيت وغديت عيالي وعملت الغدا وقلت اتكلم معاكم شويه واعمل طبق سلطه كده بلدي كده حتى من غير جرجير يعني. طبعا النهارده هتكلم معاكم على الرجيم، او عامه الاكل الصحي بشكل خاص. انا النهارده هتكلم على ايه؟ انا عن تجربتي انا. انا يا جماعه كنت 84 كيلو بعد الولادة على طول. وأنا تعبت من الدكاترة وكنت بروح لدكاترة تغذية بقى طبعا وسمنة ونحافة ومش عارفة. كنت ماشية مع الدكاترة. كان الدكاترة طبعا مش تديكي أكل اللي هو ايه، ان انت مثلا هتعملي غدا النهارده كذا او اكل بكمية، لا. هما بيدوكي أكل محدد بتمشي عليه. تمام. ده صراحة بيكلف فلوس وجهد. ليه انا مش هعمل اكل مثلا لجوزي ولعيالي؟ هضطر ان انا هعمل اكل ليا انا تاني، مش هاكل معاهم انا برضو. معلش انا بني ادمه ونفسي بتهف على الاكل كتير ببقى محرومه منه. فانا كنت فعلا حاسه ان هو فعلا ده حرمان. فانا قررت بصراحه ان انا اعمل رجيم مع نفسي. فانا جيت بدات. طبعا في الاول كنت موضوع كان صعب شويه بالنسبه لي، بس برضو كان بالنسبه لي اسهل من اني امشي مع دكتور. فانا بصراحه كنت في الاول تعبانه شويه، اللي هو ايه مثلا دوخه بقى وقله اكل ومش قادره اعمل مجهود وكده خالص يعني، مفيش طاقه. فواحده واحده بعد تقريبا شهر بدات اخد على الموضوع بقى خالص، وبقى ده نظام اكل طبيعي جدا. وبقيت انا بقى يعني الرجيم بقى حاجه عندي، نظام حياه بجد زي ما بيقولوا. انا فعلا كنت يعني ما كانش بيعجبني كلام لما الدكاتره بقى تقول على الفيسبوك، كنت بشوفهم آه، المفروض الرجيم ده نظام حياة. أقول ياه أنا هفضل طول حياتي بعمل رجيم ومش هاكل نفسي فيه؟ بالعكس خالص. أنا لقيت نفسي الأمانة باكل كل حاجة نفسي فيها. بس طبعا الصراحة تقللي مثلا نشويات دي. أنا تقريبا يعني العيش البلدي ده بدلته بتوست سن أو عيش سن. طبعا لو عيش سن أنا كنت باكل نص رغيف سن. لو توست سن كنت باخد 2 شريحة توست سن. تمام. انا هقول لكم بس ايه العناصر الرئيسيه. وانا طبعا تحت امركم لو حد عايز يسالني في اي حاجه، انا تحت امركم. طبعا انا كنت في الاول زي ما قلت لكم تعبانه وكده هوت مش قادره وخلاص بقى، وبدات ايأس. لقيت نفسي انا كل ما اجي ايأس اقوم نفسي تاني واقول لا انا بخس فعلا. وفعلا خسيت. انا يا جماعه كنت 84 كيلو، الحمد لله الحمد لله دلوقتي بقيت 56. طبعا دوت اول حاجه لازم تبقى عندك عزيمه، عندك اراده، انت فعلا عايزه تخسي. طبعا كنت بسمع كلام بقى من الناس: ايه ده انت جسمك مالك كده ليه؟ انت من عيلين عملتي كده؟ انت مش قادره تتحركي انت كده بقى. انا فعلا كنت قادره اتحرك. 84 كيلو يا جماعه برضو حاجه مش سهله كتير، وخصوصا ان انا وزني، انا طولي قصدي مش طويله. انا 162 سنتي، فبالنسبه لي 84 حاجه كده دبه صغننه يعني. فانا بدلت زي ما بقول لكم العيش بالعيش السن او توست السن زي ما انتم عاوزين. السكر انا لما كنت متابعه مع الدكتور كان بيقول لي 3. انا يا جماعه ما برضاش اخد ال3 بامانه، لدرجه ان انا بقيت اخاف من الاكل ان انا اتخن تاني. انا باخد على كوبايه القهوه الصبح واحده، عشان انا بصراحه مش بعرف اشرب القهوه من غير سكر. فباخدها معلقه واحده. طبعا بعد الساعه 5 محدش ياكل ابدا اي نشويات او سكريات. تمام. طبعا طبق السلطه ده اساسي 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 قبل اي اكله تبدأيه بيه هو الاول. طبعا انا بامانه انا دلوقتي وزني كويس، 56 كيلو، طولي 162. بس انا ما بقتش اقدر اكل زي الاول، اللي هو الاكل الطبيعي اللي هو قبل الرجيم. لما بقيت اكل يوم مثلا يوم فري او المفروض في الغدا، بس انا بصراحه عشان اجازه جوزي وباكل معاه كده فببوظ فطار وغدا. طبعا انا من نوع اساسا انا وجوزي مش بنتعشى، لدرجه ان النظام عجب جوزي بقى يعمل معايا، مع ان هو وزنه 72 تقريبا، مش تخين وطوله حلو اطول مني، فوزنه جميل جدا.
عجبه الاكل الصحي، شكله حلو، ويفتح نفسك على يعني شكل السلطه مثلا، الوان السلطه مش عارف ايه، تقرري ان انت تاكلي عيش. انا دلوقتي يا جماعه بقيت باكل عيش، بقيت بتعب جدا. بقيت احس ان بطني بتنتفخ، احس ان مش قادره اتحرك خلاص. يعني ساعات مثلا بتيجي عليا اوقات ببقى مثلا انا موجود في البيت، شايله البيت، غاسله سجاد، عامله حاجه، بنفض، بعمل، محتاجه اكل، محتاجه طاقه، ببقى بحس ساعات ان انا جعانه. اكل مثلا لو اجازه جوزي اكل معاه وكده، احس نفسي انا تعبانه جدا، مش قادره اتحرك. هو فعلا يا جماعه الدايت نظام حياه طول حياتك تمشي عليه. انت من نفسك اول ما هتاخدي على الموضوع ومعدتك حجمها هيصغر لوحده، انت مش هتقبلي اي اكل كتير آه، تاكليه، انت هتتعبي من الاكل الكتير. فدلوقتي يا جماعه بامانه انا دلوقتي عايزه اقول لكم، انا انا بحكي تجربتي يعني، وعايزه اقول لكم اي حد عاوز اي حاجه يسالني في الرجيم، انا تحت امركم. بامانه يا جماعه انا ما كنتش حارمه نفسي ابدا ابدا من اي حاجه، وباكل. هو اي نعم، بس بصراحه السكريات لان دي مضره جدا، والمخبوزات دي كنت بصراحه شبه منعاها انا، لان انا بجد انا عندي عزيمه وعندي اراده ان انا اخس. فمش هخلي مثلا خلاص بقى رغيف عيش مثلا، ولا حته هريسه، ولا حته كيكه هي اللي خلاص بقى هتخلي منظري جسمي اصلا مليان، وهبدا املى تاني وارجع املى اكتر واكتر كده. بجد يعني الموضوع هيبقى زايد عن حده. يا جماعه بجد يعني الموضوع دوت الرجيم ده، انا انصح اللي عندهم سكر، اللي عندهم قلب، اللي عندهم كوليسترول، اللي عندهم ضغط، يا جماعه خسوا بجد والله، يا والله بجد الموضوع هيفرق جدا معاكم في الحركه، في صحتكم. جماعه انا كنت لما كنت وزني مليان، انا جالي غضروف من كتر ما وزني تقيل على رجلي، مش قادره. كنت بصوت من ظهري يا جماعه، بجد وزني كله كان نازل على ظهري وعلى رجليا، ما بقدرش اتحرك. كاني عندي، انا يا جماعه دلوقتي عندي 24 سنه، لما كنت 84 كيلو كنت حاسه ان انا عندي 70 سنه. انا يا جماعه بصراحه انا حسبتها، لقيت نفسي خاسه 28 كيلو. 28 كيلو دول يا جماعه فرقوا معايا جدا. عايزه اقول لكم لبسي كله انا غيرته، ما بقتش البس حاجه من بتاعتي خالص. عايزه اقول لكم انا بقيت بطلع من حاجات من الدولاب عندي، بقيت بضحك على نفسي ازاي انا كنت مقاسه. لما بشوف صور يا جماعه قبل الرجيم، كنت بقول ايه ده، انا كنت كده؟ طب انا ازاي يعني انا كنت كده وساكته من الاول؟ انا يا جماعه بصراحه ال 28 كيلو دول قعدوا معايا بالظبط كده سنه. سنه ايه بس، كنت بصراحه يعني في الاول كنت بلخبط. جوزي يا ستي انت خلاص خسيتي، جسمك بقى كويس، كلي واشربي ومش عارف ايه، وانت عندك عيال، واللي يقول لك فياك كده انت خسيتي قوي كده ليه، واللي يقول لي يا جماعه انت تعبانه. من كتر ما انا فعلا كان عندي عزيمه وعندي اراده يا جماعه ان انا اخس، انا حابه ده. طب اتخني تاني، طب شكلي صراحة كان وانا مليانة كان شكلي احلى بكتير. بس يا جماعة انا مبقتش حابة جسمي كده، انا مبقدرش اتحرك، معلش يعني هو الناس بتبص لشكلي، محدش هيجي يروق لي بيتي، ولا حد يجي يخدم عيالي، ولا حد يجي يعمل لي حاجتي. انا لازم اخاف على صحتي. وخصوصا كمان في العيلة عندنا مرضى سكر، مرضى قلب، كلهم مرضى ضغط. فانا طبعا وفي كوليسترول ودهون ثلاثيه ودنيا تانية خالص. فانا طبعا لما كنتش من اول وقفت نفسي عند حدها، انا كان زمان يا جماعه صدقوني بجد من الثلاثينات جات لي الحاجات دي، انا كان وزني فظيع جدا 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 جدا، مهما اقول لكم مش هقدر اوصفه. فانا بامانه بجد حابه ان كل حد جسمه مليان، يا جماعه والتخن مش عيب ولا حاجه، بس هو فعلا علشان صحتكم. التخن اي نعم في ناس بتقول مرض، وفي ناس مش مرض. طب اللي جماعه اللي مش مرض ده، يعني مثلا الناس اللي عندهم الغده دول، يعني دول غصب عنهم، ربنا يشفيهم ويعافيهم يا رب، دول غصب عنهم. انما انت مثلا ما عندكش اي حاجه تمنع ان انت تخس، طب ليه يا جماعه؟ ابداوا، دي صحتكم انتوا، الصحه ما تعوضش، الصحه بتيجي مره واحده يا جماعه ما بتجيش تاني. من وانت دلوقتي كده ابدا، ابدا صدقني بجد، يعني انت اول ما هتبدا كده هتلاقي نفسك خلاص مشيت لغايه اخر الموضوع. هو اي نعم انا بالنسبه لي انا الموضوع ملوش اخر، لان انا بجد حابه النظام دوت، حابه ابقى انا كده على طول، حابه امشي على نظام الاكل ده على طول. انما مثلا في ناس تانية اي نعم بتوصل للوزن المثالي اللي هي عاوزاه، او الوزن اللي هي طالباه او هي عايزاه. يعني مثلا في ناس مثلا بيبقى وزنهم الطبيعي 60 كيلو، فواحده بقى حابه نفسها مربربه شويه، فبتوقف عند 65 كيلو، بت بتثبت.
اللي هو تثبيت، اللي هو هتعمل يوم ويوم، يعني يوم رجيم ويوم فري، او 3 ايام و3 ايام، على حسب بقى هي عاوزه ايه. بس انا يا جماعه بجد انا حابه الموضوع جدا جدا، وحابه بجد اشارككم فيه، وحدكم بجد اي حد جسمه مش عاجبه يا جماعه، اي حد مريض، اي حاجه، مريض سمنه، اي حاجه بجد يعني، ابداوا بجد، ابداوا. هو الموضوع في الاول بالنسبه لك صعب، انما انت لو عندك اراده هتسهل عليك الموضوع خالص بجد، مش هتحس اصلا ان انت ما اكلتش. انا دلوقتي يا جماعه بقوم اقل لقمه بتشبعني بجد. انا بجد يا جماعه عانيت بجد ياما قوي، ياما ياما، بس الحمد لله بفضل ربنا. وطبعا بفضل جوزي، هو كان بيشجعني برضو على الموضوع دوت، وخصوصا ان دلوقتي كمان بقى بيشجعني اكتر، ان هو بدأ معايا، ان هو جسمه زي ما قلت لكم مش مليان، وبدأ بجد معايا عشان يساعدني ان انا اكمل واستمر في الموضوع دوت. ايوه اي نعم، انا دلوقتي مش عايزه اخس تاني، ساعات ابوظ يوم، خارجين مثلا حاجه ابوظ عادي، انما مش على طول على طول بقى اكل واشرب واتخن واقول انا جسمي مش عاجبني، جسمي شكله وحش قوي في الهدوم ليه. طب انا يا جماعه ما كل حاجه بايديا، انا كل ده عديت بيه ومريت بيه بامانه، انا بحكي لكم تجربه، مش بتريق على حد ان هو مليان ولا اي حاجه، ولا بقول مثلا ده مرض وده مش عارفه ايه، انا خسيت عشان كده بقى اتكلم بجد. انا لو حتى ما كنت بادئه لسه رجيم، كنت اي حد بشوفه بقول له كده، بقول له اعمل بجد، ابدا. انا حاسه بتغيير، يعني فعلا التغيير فرق معايا كتير جدا. يا جماعه اعملوا رجيم، يا جماعه خسوا، يا جماعه حافظوا على صحتكم. تقدري تروحي الجيم روحي، ما تقدريش امشي كتير، ما تقدريش تمشي كتير، العبي رياضه في البيت. إيه يا ستي اقول لك على حاجه، ارقصي في البيت، اي حاجه ما تعرفيش ترقصي اتنططي في البيت، اتحركي. إيه طبعا شغل البيت بيخلص وغدانا بنعمله وبنبقوا فاضيين اوقات، لا اتحركوا ما تقعدوش. وخصوصا الستات اللي هي ما بتشتغلش، القعده في البيت يا جماعه ده غلط جدا، ان انت تاكلي تشربي وتروقي خلاص وتقعدي، لا غلط. قومي اتحركي، انزلي مثلا في اي حته، انزلي اشتري حاجتك، ما تجيبيش حاجه الاسبوع كله مره واحده، لا انزلي مرتين ثلاثه في الاسبوع. طبعا ده كل ده حركه ليكي حلوه. طبعا المدارس يا جماعه، لو المدرسه جنبكم مثلا، واحده ابنائها في مدارس، مدرسه جنبكم، مش لازم بقى ابونيه وتجيبي الباص بتاع المدرسه او ابونيه او مش عارف ايه، طب ما تتوديه وتجيبيه، حركه ليكي كويسه. بجد يا جماعه الشتاء داخل علينا، والبني ادم وزنه بيزيد في الشتاء، وكلنا بنجوع في الشتاء. حاولوا يا جماعه بجد بجد في الشتاء ما تاكلوش كتير، لان البني ادم، اي بني ادم يطلع من الشتاء يدخل في الصيف بيبقى زايد 5 6 كيلو على الاقل بجد. يا جماعه يا رب يكون بس الفيديو عجبكم، انا بس حبيت اشارككم مش بطبق السلطه لا ولا حاجه، بس حبيت اتكلم معاكم، وعشان ما تزهقوش فعملت لكم طبق السلطه البلدي ده اللي ما فيهوش جرجير ده اساسا، عشان اتكلم بجد معاكم. انا حابه بجد يا جماعه ان انتوا تحافظوا على صحتكم، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونيش بقى الاشتراك في القناه، وتعملوا لي لايك، وتتابعوا كل الفيديوهات يا جماعه، محتاجه دعمكم لان القناه جديده لسه، فانا حابه استمر فيها بجد. انا حابه الموضوع ان انا ادي يعني اي حد عاوز نصيحه في اي حاجه يا جماعه تحت امركم، في خصوص الرجيم ده، او اي اكل صحي، اي حاجه يا جماعه انا تحت امركم. لو حد عاوز طريقه اي حاجه او بيسال على حاجه يكتب لي في الكومنتات يا جماعه، تحت امركم. باي باي.